سلام أب كل خرنعات عالم كوينكم مدباتي مانا إنفو ميديا تكاتتلو زلخم زخبركم تخاتتلتي نلومي قدام على تأثر شعات تور هربعة تشان هسران حموشتنك أينو جوه خمتلمود زيت فلاليو وانا وين حد صرتي زعبات زينات هتنحزلكم متسلخو مكتالكم يعدم كبرات تخاتتلتي نزا channelنا نمعبايتهم حدث زغنكم سبسكرايب جبرو تمز جبركم كا شير لايك كومنت مقبراي تحمو اندابلكو نابتي نايلومي مدباتك حلفكم بقدامنا تقربوا لكم من بار كبرات تخاتتلتي أزيد دس زبل زينا أبزي سومنزي أب هجر أوغندا تفت إيرو تباهيلو بزتفلالي مجدي محبر أو ميديا خك على حزغني بأسي أمونجو من إسيات إرترايان مالتي بسلامة ومجدي بعرقي تزازي مله حجي أبز مدبزي استساتفوا بزحات قدوسات زيقاتات اللو إتا وطيا زلات صحفتكن كم زلاتا كم ببالكمي ملكتا نحبرتسب إرتراويان أوغندا نسممع وعل عرق ملكت أبز حالة فقنيات أمونغو والكسبات زقات أمي زي مسمعن بأسن ملكو غيرو بقجلن نابزي تدلي ما أزنن تأفا في درجان بزيحوت سنحي إنه لومي على 10 شوعات دور 14 نسران حموشن بولن توايان قدوسات إرتراويان بستقبر الشمقلنا سممع وعل عرقي كم استفدت أمي استخدمن بحاقوس عبب سرات نزرق حلنا أتوم أبز حالة قناة نزتل عليه كتن أجرجرن من كل زخون والكسبات أبكرمي ولن تهان شمقل تقريبهم زخونة نهوكت سعدم تكبرات كيف تصمو بسنا يلبون ولن تؤم فقادهم نعرق تقبلهم أبز تسامعلو العرقي بلومود فيرم ومر رجاجيز أمالو إذن صعبة سقمتات كوسد ما تسامعيهم قدامي زي أم محبراو مرة خبيتات كم تيك توك فيسبوك يوتيوب ماسنجر كالن كيمن حدحداو بأسن زغوسغوس بفيديوتاتن صحفاتن بفلاي اب تيك توك زغبر زلو لبونا زغودلو زي حلفنتا وزراربان اسالن زخف صعبين كم زمصالنا فليطنا بوصص كل عال تسمعينا لنا نملعلو كلنا حلفنت وسيدنا لنا ازوم كالاي ازوم شمقلتي وعل سمع عرق دما او حاستو خوينم زخونه نغرج زلاعل كيغبر تخاتاتيلهم ادلاي زبلسكم تقوسدو حلفنت تسكيمو مالو سالساي أبزا تقصي عقرقرن بأسن منقل زغونو من إسيات بسناي دليتهم بنصوه لبي تساماميعم لومي علت 10 شوعاتي ورهرباتي خلتشان يسران حموشتن نايقرا يقرق على اسميعو مالو أب قدمي شمقلتن أو حسن وعل سمع عرق سلامتا تتلواويتهم تساماميعمون كل دلاي فقرن اكزابير أملاخ ربي العالمين زفوتو زاد الستافت أزمي رابعي أمونغو نعقرقر زلاعالو قديات سخونة زلاق فتح عرقن دحري فاسقا نخلط يوم وقنات زوكلو لبامات سلوتي تسمعت رزنت سبات التقالة لخقبر عبس من معتبتي حلو علادن ساعات بوتان زرزر عرقتي نزلاق عرقي أب واتساب جروب زهتا تغيرو كوسن عبس من معتبتي حلو حمشاي نستبصحو وعل سمع عرقي نمكتالن زلاق عرقن مقبارن زتاتح زت عدل نخلو واتساب جروب لو معلت 10 شوعته ور 14 اسران حموشتن اتوم لبرهان بمتحبار كلهم اكلات قبر حلفنت يوسد شادي شاي نقداي ناي زعقرقر زخونو اب حكمنا يكون من بريوم بحبار كيدنا كنبصحومن اب سمع تبصحلو نتوم اب حكمنا زحكم زلو صباح اب واتساب جروب سمع اب استغبرلو ساعات كيدنا بحبار كنبصح تسامعنا لنا نتوم اب جزኦም زركبو دما علاتن ساعتن فلينا بحبار كنبصحوم إنا إذا سمعوا العرقي لو معلت 10 شوعات ور 14 عشران حموشتن اب قدمي شمقلتن او حاستن اب كتما كامبالا اوغندا كم حق خوينو خجلجل نبوع العرق استسامعون شمقلون فيرما تختيمو يغنيلنا بسم كلهم شمقلتن منقلي عقرقر زخونو سباتن زي كبرات تخاتاتلتي زي سمعكم وناي عرقي سممع زتفرمه أمونغوتهم زتبقسو سبات كومون عرق تشماغلتات كاب استفلالي أكلات ستواصو لبامات سبات عبيت سبات كاب كله كفلات محبرسب مالتي ازي بتعمى ازي دس بلين قلت افسقمتي بمخانو كنا ارزقبو بزغونه يكون وجن بزي قدس عم العالم قدم حجون كغبر زغبو نبر بستفلالي بوتاتات حجي بصبق جميرهم له ازيوم نزي ነገር እዚ ንምስዋር ነዚ ነገር እዚ ካለ አጀንዳ ንምሃብ ኣብ ኤውሮጳ ኮይዶም ተስፋ ዝቆረጹ ብጣዕሚ ኣብዚ ማሕበረሰብ እዚ ደም ክእቱ ዝደልዩ ሰባት ድማ በዚ ተኾሊፎም ኣለዉ ግን ከኣ በዚ ተኾሊፎም ኢልና ሱክን ብል ኣይንኽእልና ሕጂውን ጻዕራታትና ኣብ ኩሉ ኣኽርናዓት ዓለም ዘሎ ማሕበረሰብና እንዳተኸታተልና ከምዚ ዓይነት ሽግራት ኣብ ዝፍጠረሉ ቁልጡፍ ስግምቲ ብምውሳድ ነዞም ነዚ ህዝቢ እዚ
أمونغو حاول نخطو ليتن كترن تعرض زلوا أكلات كاب تكبراتهم نخوض أبو خنجبر يجبأ مالتي سلازي حجون دقيمة أبو غاندا زلوخم من ساعات كلهم قدسات زيجاتن بزز جبركم مسجومتي بتعمل تحققنا لنا كم زقت سلو نغطس على خمسة عين نجرا نخيف الأرض أبرتيحهم تعرو أبغنهم علنا كال مسؤول أبسط حاجة خبرات خاطرتي إذا أنا أوغندا نجار بخمسة مستزازمت اليوم أب أوروبا أنا بأمريكان كندا كوينهم أب محبراو ميديا فلوتات سبات بك أنا زي نجارزي كبارعو يجازز توهابون مسلو سبات يوم بس أبستفلا لي أوان بكا ولا أب منغو خلت سبات أب ترى بار سباسي ناي أو رجال ناي بوليتيكا مسيلة من دامتو نزم حبر سبزبط زلوا فلوتات سبات كل وجن إيرتراو ناي بحكي سلام زد اللي إيرتراو نتليو دو كوبلو ميزلو بتعمل حماقي مزلو زم سبازيو ناي بحكي نزم محبر سبز انتاي محاسيبهم الغمان كردا كايكلن ابز حلف اوان باسرائيل باسب زنبرو الاوان بتدغاغا من دوت زنزحو زنبرو بتاع مرزام زخون قالات نزم محبر سبز كندي واغا خفيل وي حجو انت مالي زناي اوغندا نجر قلطيفو تودي مخانو مسفلطو عقم خم زيبلهم ابو خيدم كراسونو فتينهم مزغبلهم مسانو እንደገና حج تمليسهم نا باسرائيل كم سبت هاريمو اسرائيل كم زتغيرو እንዳبلو حجي كزرغو حجميرم الله بفلاي كبرى تخاتلتي ناي بحكي ازيا مارك ماي ووردز ازي تريو زلخم ساميل هايله ارعادهم غلمري لزاتو اب تيك توك اب غله زلو كم ذا عين السبزي رئي فلتنا اسرائيل عدميو مولو تقميطو عدميو مولو حنساب مستغراي يخون حنساب مس ارتراي يخون حنساب مس حدا لبي يخون حنساب غله بقى كتردو يتقلني خانتاي تشغرو خمان تاي جدل خابز محبر سبزي اجي ما تمال بقى زانا يوغندا مساعطوت ناب كال ناب اسرائيل كيدو خمزي نخستو هاري مومن دابله ابز محبراو ميديا حدش اجندا جميرلو ناتو مسارحتو دما زم تريوم زلخم بمولهم مسارحتو يوم بقى بسممعيم سرحو بعز مكيلا عندها يزبال صحيفو زلون تريو لهم كما يغيرو سب باوراجا يباسك باوراجا دمي فاسس راح يسرحهم ولا عند خال اسرح يبلهم سلازي كبرى تقاتلتي زي نقولو سب مالتي زي امونغو ايرتراين زغاطم زلو بفلاي كمزي ناي بوليتيكا ناي اوراجان زمسل باسطات كقوارص انت خوينو مجمرتات منچي ناي زي كله تنكولاتن كفااتن كعصو يزلو ازيوم سبات زيوم زنبرو له عدي حغاو زخون عدتات ازي سامي زبال اب كندا كالغاري نبر اب كندا زلخم سبات نغو محبراو ميديا وصيو حزبي زباس ازي خفو نغرات ناغبره خلو حغاو مگد غيركم دو كتبلو زي تخلو سلامنتاي كسم مسرات كوي قال سيمبل نغري نعوم هرام بالقلم لا عيد لكم مني نزل سبزي اب حق وسيدكم نزل سبزي بتي ناي محبراو ميديا حقون كقصع خدي بتداغاغامي خوم زغبر زلو قدم حجي اب تقاوم تخوينو انصار هغدف ندابل بوزح يغبر نيرو بوزح ነገር يزارب نيرو ازي حما زرباتات يزارب فيديوهات كله سندي حجي قاته مليسو كوم يغبرالو انصار تقالست ندابل مالتي زيون قالتو نكوم مالتي سلازي خبرات تقاتلتي حجون صباح نكو تطعيسنا زين ملسو ነገር كيغاطم زيون كم زبلو بتاعم زعشو سبات زغبرو ነገሩን ዘይፈልጡ ምናልባቱን በውሑድ ናይ ዓስቢ ገንዘብ ገይሮም ከም ገብሩ ክሉ ስለዝኽእሉ ኣብ ዘለናይ ሃገራት ብሕጋዊ መንገዲ ደው ንኸብሉ ጻዕርታት ክግበር ክኽእል ኣለዎ ሸለል ዝበሃል ከጋጥም ይብሉን በዝኾነ ኮይኑ በቶም ህግደፍ ዝበሃሉን ክገርመኩም ተነጺጎም እዮም በዓል ዚ ሊዮን ዝበሃል ዚ ኣፍወርቅ ዝበሃል ኣዝዮም ኩፋኣት ሰባት ማለት ከይትቆርቡና ኢሎም ምን ዋላቶም ህግደፍ ከምዚ ዓይነት ሕማም ዘለኩም ሰባት ናባና ገጽኩም ከመን ከይትሞጽ እዮም ኢሎም ግን እዚኦም ዝሰምዑ ሰባት ኣይኮኑን መዓት ብኡ ዝሓመመ ብኡ ሓንጎል ዝተመረዘ ሰብ ስለዘሎ ነዚ ኣመዝሚዞም ዛ ነገር እዚኣ ማሕበራዊ ሚድያ ከባርዑ ኣይደልዮም ስለዚ ሕጂ እውን ደው ዘብሉ ሰባት ኣይመስሉን እዚኣ ክትግበር ኣለዋ ቀፂለ ዘቕርበልኩም ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ ሃገረ ኣውስትራልያ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ደለይቲ ፍትሒ ኣባላት ብርጌድ ንሓመዱ ኤሪትሪያን ኮሚኒቲ ዝብል ብምቋም ብጣዕሚ ደስ ዝብል ውዳቤ مزتفلاليو أكلات ناي منجس ناي أستراليا ركبات كم زجبرو أبز حلف حبيرنا لكم نيرنا اليوم أبو بعد ما درجة يوم استساتفوا أبلات سنة مالت ناي أستراليا أبز قص الجزية بزح سرعات كم سرحون أبناي أستراليا برلمانات يومون ناي زي إرتراين تقلب كقربوا مخانم بزجبرو تقلب مسرد أبز ناي مارتين بلاوت جازيت إني عود إزولو صحف زدريو زلهم سيناتر باول سكارز بهال أب فبراير ويك أب لكاتيت 4/2025 أبناي أستراليا برلمان زسمعو أزيو دسبل ترير زخون من الاختام محلالي فلو نبتا فيديو مجمرتا نسمع يا بحبار كوينا Senator Scarr. Thank you, Mr. Acting Deputy President. On 17 and 18 January,
just last month, the Australian Eritrean community held its inaugural Eritrean Australian Community and Youth Festival in my state of Queensland. And I was delighted, along with the Speaker of the House of Representatives, the Honourable Milton Dick MP, to attend an event hosted by the Eritrean Australian community at the Polish Club in Darra. This was a great celebration of Eritrean heritage, culture and the vibrant contribution of Eritrean youth in our country. And whilst it was a celebration, deep concerns were raised, very deep concerns were raised with respect to foreign interference occurring in our country on behalf of the Eritrean dictatorship. Concerns were raised that members of the Australian community are being harassed, they're being intimidated. Those who are speaking for democracy and freedom in Eritrea are being targeted in this country by the Eritrean dictatorship, by the Eritrean regime. And I want to say to the Eritrean regime, I want to put in the record here in the Australian Senate what I said at the event, and that is this. We have laws in this country against foreign political interference. Any attempt to intimidate, to harass, to silence members of our Eritrean community exercising their democratic rights in this country is unacceptable. It is unacceptable, it is intolerable, it is reprehensible. Any attack on our Eritrean community exercising their democratic rights in our country is an attack on this institution and its values. Any attack on them is an attack on me as a Queensland Senator. Our Eritrean community is a great blessing for our beautiful country, and you will always have my 100% support. حجي كبرى تخاتلتي أتقل أبي لخترجما خلو خزاز تزاربا أبز حالة في قد مورح بيلو بجانوار جلي مثلني أبو تعدي مخيدني رئيس بالأبتم إيرترايان مسريتهم مزلو كوميونيتي بتعمد الزبل كوميونيتي أبو تساتيفنا دما زلوهم بهلي زلوهم كل عينة رنافة أبو ريومنا أزيوم سبا زيوم دما دليت فتحي أب إيرترا ديمقراسي نخسفن زك ألو سبات يوم يزبل أبزي نساتهم جن حدا عب كونسرنا لهم عبي حدا حتى لهم أبزي أستراليا أبزي دحريهم من دامس نزوم ديمقراسي سلام زدولي زيجاتات كتشكونا من كمزموزة من كفرارحهم زفتن سرعات على يزبل إذا بإيرترا زلوا سرعة دما نزيز قبرو زلوا نزيوم إيرتراينا بزلوا بيستفلالي ما قدنا قبري سلازي بن أب لعلزوم نسلام ديمقراسي زدولي زيجاتات أب مريت أستراليا متيخا أتاك مقبار ويحدقا مقبار مالت أب لعلي ديمقراسينا أستراليا حدقا مقبار مالتي سلازي إذا حرجي إذا transnational repressions بحال أب ناي وصا هاجرات كيد قبل علي كم زبول سدتنياتات سقطن كالن متقعت مقبار أزوي حدقنيا تقباريو دو كبل دما نمنجست إيرترا نتصوع يزبل زلو بتعمي دس بالملأختي أبارلمان ناي أستراليا بخمس درجة صغيرة عود سخونة ناي دبلوماسي سرح بأبلات برجيرنا حمودو ناي أستراليا إزاي ندحر جيركا already أبتهاجر تسرعت كجبر زغل كله منقصات تقاط تصير كهلا خمالتي إن عينت نغير قات دما خمس استباهله أب كل خلنا عالم زلو تقالاساي مستي ننبرلو زلنا عدتات السامع بحق درجة ركب بمقبار نعوم بجوبو انت ردينا مكونتات ناي إيرترا ناي منقص إيرترا بزدق جوجبرو استفلالي تسقطن نحنا خمس أنا زخونة يكون نجاريلن أبز حالف ورحي أب جرمن زقات أما نجار سأن كم زجيركا جوبو زخونة دبلوماسيا وسرح مسرح زمسة جودلتي زي أخن أمن الله يجبأ سلازي حجون كاب سب قوي مع الكساد مع عسكم زبال كاب سب كاب كال خال قويلان يخال نجار مقبار استخفله تخفيلو أب زسرح زساتفو نفعات سبات قدوسات سبات ملميلكا نعوم جنزبن مورال هيبكا تخسرح زقبو أسرح خسرحو متبعيتي وسان نجار أب زدقخم قبر زقبانا قالس مالتي برجعنا حمد أستراليا حجون دقيمة بتعمل نفعات كمسجنكم فتو ن سناتور باول سكارون بلبيخنا مسجون لفتو
بمقصال زغربلكم دما خبرات تخاتلتي ابز حلفه وارح كم تزرعكمو بوغن ايرترا كاب تسرعات مالتي ناب تግራይ ዘሎ አክቲቪስትስ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ዝነጥፉ ገለውን ኣባላት ናይ ገለው ድባት ኮኑ ክእሉ ብዝተፈላለየ መገዲ ብምዕሳብ አንጻር ተቃለስት ብርጌድ ንሓመዱ ካብ ትግራይ ዝተፈላለዩ ድምጽታት ንሰምዕ ቀኒና ኢና ብጣዕሚ ዘሰንብዱ ንዓና ንተቃለስት ንኤርትራውያን ጥራሕ ዘይኮነን ህዝቢ ትግራይ ብዓቢውን ዘሰንብዱ ናይ ክሕደት ቃላት ንሰምዕ ቀኒና በዚ ሰንበደ ሰውን ክሉ ክእል ግን ዝኾነ ተቃላሳይ ክፈልጦ ዘለዎ መሰረታዊ ነገር ኣብ ህዝቢ ትግራይ ብዝሓለፈ ዓመታት ህዝቢ ትግራይ ብኩናትና ብክባን እንከሎ ዝፈጸምናዮ ታሪኽ ዘመን ተሳጋሪ ዝኾነ ፈጺሙ ክድምሰስ ዘይኽእል ብማንም ነገር ስኑድ ዝኾነ ታሪኽ ስለ ዝኾነ በዚ ክንኮርዕ ዝግባአና ብዓቢኡ ድማ ኣብ ትግራይ ዘሎ ህዝቢ ብማጆሪቲ እንተሪኢኻዮ ኣብ ልዕሊ ተቃላሳይ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ዘለዎ ክብሪ ኩሉ ግዜ ንተኣማመነሉ እዩ ኩሉ ግዜውን በዚ ተጠራጢርና ንፈልጥን ጥራሕ እዞም بجزياو ربحة وزيم سبات كتالو زفتونو زلو زي تقوم سبات بقوم كتالل زغل سب سلو زلو إنا نحنا جبر ملسن هبنبر كابس حزب تجراي نتقالست بفلاي كان برجين حمدو تعينت جبر ملس خمس غل أبزات قصل زلا فيديو خاص معكم هذا أبال ناي ود بونات ود بناس التجراي بزعبا برجين حمدو مس برجين حمدو خلو زك بؤر كفن استزاربوا بتعم دس بالقالات الله نبتا فيديو خاص جروكمه بمقصال زغربلكم دما خبرات تخاتلتي تمالي معكنا زينا نروي كوت زرو على حدا بتعمي أصدمام زغونه زينا استريو زلهم إيرتراوي متكل بيتوي بهال أب كل شيء 4 عام تمرت أب نروي مسجله نروجان جوجلتات كوينو وي مسكالوت واتساتنياتات كوينو أب على حدا بانكي سرق بمفتصام كسب 57 مليون دولار زقمت نبرت سريقهم كوتو خلو ابتقوها نتب تحت قصصر زو على إيرتراوي زي إيرتراوي زي نعسر عام التفريدو I think بز قربا معلتات يوتي مثلا خبيت ما أسرت ودي مسوسة لك عبت زوت قالوا دحري حدا معلت دي قال دما أب نروي أب حدا بوتا تقطيلو ترخيبو بتعمل زقرم مسدم مزخون زيناي حجي بوزحات نروجوان عم بمحبراو ميديا بفلايبز تيك توك زبال محبراو ميديا حقوسهم كقولصو قال حما زخون نجارات صحفات كصحفو مسرقنا أبت كومنت ونبزح رينا سبات مسحاتنا جن تي زنبرة في الصام انت عينيرو أبكتش عنا 4 إذا سب مسبوطات قينو كم عينت نجار مسفت أمو أبتقوا عنتي زت قد أبلات بوليس زموت بوليسون الله إلهم حبيرهم نعمالتي حجي تبنا رجعان لعل زخنا زحرقهم نخمزي خاب كلا حجر مزيو معقوبه بمجزبه بمسألة بمزغمة وسب قبل علي بانكي مسرق طرح زي كونه قبل على أبلات بوليس موت بمفتصامي يوم تقطعهم صنيحهم نزيد ما ننوي حقاتها الوات سامحوا نجاريا بمبالي محبيرهمنا تماوتو بنتصر قاتها زي كونه جن بلان استجبرلو أما وتا إذ مثل عبرها وين قتيلو ترخيبين زبل زلوا مخنيات كند موتي يجن بتخكل لا يتجلس انزلوا طرح 5 موتة مع كنا زينا نروي وطيلو زحزن فتصامي بمقصال زغربلكم دما خبرات تخاتلتي تمالي اب هاجر جرمن تاكيبهم زوعلو ابلات يانك بي اف دي جي نا ويك انا اشتو من اسياتنا هيغدف زبلو زنتريوم زلخم نا اشتيم زيم بك انا اشتو زيم طرحيم زلو لهم من اسيات رخيبهم زلو اب جرمن تاكيبهم وعلم بتعم زحزنكا لومي زغودم من اسيون يلن بقدم معات من اسيات حيزهم مصنيرهم لو مغن كله يفهم فينو زيوم يمتهم يانك بي اف دي جي زبالو كامل عالم كامل اوروبا ناي يانك بي اف دي جي كونفرنس يلوم زدالو زيوم طرحيم نيرم تمالي زغرمي بس خوين بتكن كبرات خاتلتي تمالي عرب سقلتي نيرو حجي هجدف زبال تكال ناي كومينيسا تحساس بازلو تقلالا نه محبرسب ناتنا زي وكل مسناتنا خبرتات زي كيد هايمانوس زبال ون يبلو من يلا نزارب كلنا بمرتعينا زامن سب كن يلن مخنياتو تمالزي خالق اترف ولا ود خالق هايمانوت يكون نخبر نايتنات كمحبرسب كتبل عرب سقلتي زغونه غويلا يكون قال خدغبر ايكوننس تاكيب كا هو خطبل كمان صبا ايكونن غنساتهم نزي قدسهم مسلكم اي قدسهم ني عرب سقلت مدري تاي غبر خم زوعلو ابزن يلكم تزغرمكم ነገር تصبق ነገር ግን ዋላ ካብቶም ናቶም አባላት ትግደፍ ሎም ማዓት ነቀፌታ ይቆርደሙ ኢሉ ግን ሳቶም አይግድሶም ነው ሃይማኖቱን የብሎምን ዝኸበርኩም ተኻታተልቲ ንሎሚ ናይ ንጉሆ አዳልየልኩም ዝነበርኩም መደባት ማርነዚ ዝመስል ሩሑስ ቅንያት በዓል ፋሲጋ ጁን ደጊመ ደጋጊመ ድሓኑ አሉ